السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هل لا زال الوقت كافيا لحصول الفائزين والفائزات على موعد للمقابلات بالسفارة الأمريكية؟ نؤكد بأن الوقت المتبقي هو قليل، بحكم أن نهاية إجراءات الدفع 25 اقتربت من نهايتها. وسبق لي أنني وضحت بأن القرعة العشوائية الأمريكية على العموم تنتهي إجراءاتها، أي استقبال الموعد والمقابلات، في شهر سبتمبر من كل سنة، أي في شهر 9 الذي يأتي مزامنة مع نهاية السنة المالية بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن إذا أردنا أن نحسب المدة المتبقية فهي قليلة. نحن الآن اقتربنا من الدخول في شهر 7، وهناك الشهر الذي يلي شهر 7 وهو شهر 8، إلى أن نصل لشهر 9 المقبل، أي سبتمبر من سنة 2025. أكيد شهر 9 هو الذي سوف تنتهي فيه إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2025، وسوف يسدل فيه الستار على استقبال أصحاب القرعة الأمريكية لسنة 2025. والمواعيد التي هي محددة لأصحابها في الوقت المتبقي أكيد هي محسوبة، وسوف تتم إجراءاتها أكيد في الوقت المتبقي. وآخر تأشيرة تمنح لفائز أو فائزة تأتي مزامنة مع نهاية الدفع 25، أي عند نهاية السنة المالية بالولايات المتحدة. ولا يمكن الحد المسموح به كقاعدة قانونية لنهاية إجراءات استقبال الموعد والمقابلات بتاريخه المحدد في شهر 9 المقبل من سنة 2025، لأنه القانون المعمول به والذي يدخل في صلب الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية حكمه صارم من بداية تاريخ استقبال المواعيد إلى نهاية تاريخ استقبال المواعيد. وعندما تنتهي إجراءات الدفع 25 أكيد ينتهي معها كل ما يطمح له الفائز والفائزة من الحصول على موعد للمقابلة، لأن القانون هو واضح. وهذه هي القرعة العشوائية الأمريكية، تظل دائما ضربة حظ، وأكيد هناك أشياء وعوامل هي التي ممكن أن تصل بالفائز للحصول على موعد والمقابلة. وممكن بعض الفائزين أنهم لن يتحصلوا على موعد للمقابلة. هذا هو القانون المعمول به في القرعة العشوائية الأمريكية. لهذا ننصح كل من لم يحصلوا على موعد للمقابلة في الوقت القريب المتبقي، فهذا ليس هو نهاية العالم، وعليكم أن لا تنصدموا بالواقع الذي هو آتي لا مفر منه. وسوف تتضح لكم هذه النقاط التي أسردها عليكم. لهذا ننصح كل من لم يحصلوا على موعد للمقابلة في الوقت القريب المتبقي، فهذا ليس هو نهاية العالم، وعليكم أن لا تنصدموا بالواقع الذي لا مفر منه، أي أنه ممكن سوف تتضح لكم في الأسابيع المقبلة المتبقية كل النقاط التي أسردها عليكم. فممكن أنه في حالة لم تحصلوا على موعد للمقابلة ننصحكم لكي تقوموا بالعمل على تقديم والتسجيل من جديد في شهر 10 المقبل، أي أكتوبر من سنة 2025، وسوف تحسب على أصحاب القرعة الأمريكية لسنة 2027، لأن الفرصة ممكن أنها سوف نجدها مواتية لكم، ممكن أنها تحالفكم الفرصة في مناسبة مقبلة. فقط عليكم أن لا تحبطوا أنفسكم ولا تتراجعوا إلى الوراء، وعليكم أن لا تفقدوا الأمل. ممكن لكم التقديم من جديد على القرعة الأمريكية لسنة 2027، لعل أنه تفوزوا من جديد وتتحصلوا
على موعد للمقابلة مستقبلا. أكيد هذا عندما تقدم من جديد وتفوز بالقرعة الأمريكية لسنة 2027، ونتمنى لكم هذا. وهناك نقطة مهمة نريد الإشارة لها: لا يمكن فعل أيها إجراء من طرف الفائزين الذين لم يتحصلوا على موعد للمقابلة، لأنه عندما تنتهي إجراءات DV 25 هنا قد انتهى الأمر. وأكيد لا يمكنكم أن تقدموا التماس لدى السفارة الأمريكية، لأنه القانون هو صارم والقانون هو واضح. تنتهي الإجراءات بتاريخ، ولا يمكن تجاوز المدة المحددة لاستقبال المواعيد والمقابلات، رغم أنه البعض منكم سوف يقول في نفسه: لماذا نحن فزنا بالقرعة الأمريكية ولم نتوصل بالمواعيد والمقابلة؟ نؤكد بأن القانون المتعلق بالقرعة الأمريكية هو واضح وصارم، كما أكدنا ونؤكد دوما عبر القناة. القرعة العشوائية الأمريكية تظل ضربة حظ. هناك تداعيات تدخل في صلب القانون الذي يشتغل به في القرعة الأمريكية. هناك بداية لاستقبال المواعيد والمقابلات، وهناك نهاية لاستقبال المواعيد والمقابلات، ولا يمكن تجاوز العدد المحدد من التأشيرات التي تمنح للمهاجرين عن طريق القرعة الأمريكية. وأكيد كذلك لا يمكن تجاوز القانون الذي هو يظل صارما كما وضحنا وأكدنا. عندما ينتهي التاريخ تنتهي معه إجراءات كل ما يعنى بالفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن دائما المواعيد والمقابلات تدخل في صلب قوسين، نفتح قوس ثم نقوم بسد قوس من جهة أخرى، ولا يمكن تجاوز قانون الهجرة الأمريكي والمتعلق بالقرعة العشوائية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، ونؤكد من جديد: لا يمكنكم تقديم التماس لدى السفارة الأمريكية لأجل الحصول على موعد للمقابلة، لأن الإجراءات انتهت بتاريخها وخلاص، ولا يمكن تجاوز التاريخ والمدة المحددة. فقط نجد الأمل يخدم الذين توصلوا بالموعد والمقابلة، أي الذين حددت لهم مقابلتهم في القريب. أما الذين أرقامهم لم تصدر بعد، فالأمل بدأ ينفذ مع تقارب المدة المحددة لنهاية استقبال المواعيد والمقابلات بتاريخها. وننصح كل من هم أرقامهم نزلت في النشرات الشهرية، فنصيحتي لكم: عليكم أن تراسلوا، أي تقوموا بإرسال استفسار إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة الأمريكية على الفور وعلى السريع لأجل الحصول على رسالة الموعد، لأنه التأخير ليس في صالحكم، بحكم أنه الوقت المتبقي بدأ ينفذ. سواء أنت أو أنت كفائز وفائزة أرقامكم صدرت منذ مدة أو صدرت حديثا، هذا أكيد سوف يوضح لكم نقاط مهمة عن مسار التوصل برسالة الموعد والمقابلة التي ينتظرها كل فائز وفائزة منكم. ونؤكد بأنه الوقت المتبقي نستبشر فيه خيرا بالنسبة للذين هم أكيد محددة مقابلتهم عما قريب، وكذلك نتمنى أن ترسل مواعيد أخرى عما قريب لأجل تلبية متطلبات الفائزين الذين ينتظرون دورهم للمقابلة. وأكيد المواعيد في الأسابيع الأخيرة على العموم المحسوبة على القرعة الأمريكية دائما نجدها تضغط، والسفارات الأمريكية تستقبل كما مهما من الذين هم محددة مقابلتهم لأجل إتمامها والحصول على فيزا القرعة الأمريكية. نؤكد من جديد: الأسابيع الأخيرة دائما السفارة الأمريكية تستقبل كما مهما من الفائزين بالقرعة الأمريكية. ونؤكد على الذين هم صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية. أما الذين لم تصدر أرقامهم في النشرات الشهرية فهؤلاء أكيد كما وضحنا بأن الوقت بدأ ينفذ، وعندما ينفذ الوقت الأمل سوف نجده بدأ كذلك ينفذ من مكانه، وممكن
أن الفائزين لا يقلقوا ويستبشروا خيرا في المستقبل القريب، ولازم أننا نتقبل الأمر كيفما هو بصدر رحب بدون قلق، رغم أنه الإخوة والأخوات فزتم بالقرعة الأمريكية ولم تصلوا إلى الإجراءات الأخيرة، فهذا للتأكيد ليس هو نهاية العالم، وممكن التقديم من جديد، وممكن أنه يحالفكم الحظ في مناسبة قادمة. ليس بالمشكل، وعليكم أن تشتغلوا على أنفسكم في حالة أنكم تدرسون وأنكم تعملون في بلدانكم الأم، ولكن ننصح أن تقدموا في حالة لم تتمموا الإجراءات إلى الأخير رغم الفوز. ممكن أن تقدموا من جديد على القرعة الأمريكية سنة 2027. هذا أكيد لمصلحتكم، وكذلك لازم أننا نتقبل الأمر كيفما هو، لأنه هناك إخوة وأخوات أكيد قدموا على القرعة الأمريكية مرارا وتكرارا إلى أن وصلوا إلى المبتغى والمراد، قدموا في الأخير والحمد لله أتمموا إجراءاتهم وتحصلوا على الفيزا، وهم حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا عليكم أن لا تفقدوا الأمل في حالة أنكم لم تتحصلوا على موعد للمقابلة، لأن القرعة العشوائية الأمريكية كما وضحنا ونؤكد من جديد تظل ضربة حظ. ممكن أننا نصل إلى الإجراءات الأخيرة للحصول على الفيزا، وممكن أننا لن نصل إلى الإجراءات الأخيرة. هذا هو القانون المعمول به في القرعة العشوائية الأمريكية، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بدير لايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.